مساء الخير عليكم. مرحبا بكم كالعادة في قناة الهجرة هي الحل. آم، اليوم جيت نتكلم في زوج مواضيع. الموضوع الأول اللي هو العمل في الأسود. نعطيكم نصائح قيمة العمل الأسود. والموضوع الثاني مش موضوع سؤال، راح نجاوب على سؤال الأخ جزائري في كندا. سألني سؤال ورايحين نجاوبوا على السؤال ديالو، سؤال وخلاه لي على واحد من الفيديوهات تاعي. نبداو اولا بالعمل في الاسود. بزاف الناس اللي راهي تكتب لي، خاصة الشباب من الجزائر، اللي يقولوا لي خويا محمد اعطي لي فكرة كيفاش نخدم في الاسود. انا ما عنديش بزاف دراهم باش نجي نقرا، ولا اعطيني اي طريقة باش نقدر نخدم في الاسود. اولا باش يكون على بالكم باش نتفاهموا، وباش ما رانيش حاب نزيد نعاود نتكلم في هذا الموضوع المرات الجايه. انا ما رانيش رايح، وعمركم ما تلقاوني رايح نمد نصائح على العمل في الاسود ولا غير ذلك في هذه القناه. اولا المعلومات اللي رايحين نمدوهم رايحين يكونوا بوبليك فيزيبل للناس كامل. ما رانيش حايب انه يقولوا محمد راهو يدير حاجات اللي راهي ضد القانون، ولا حاجات اللي ما تتماشيش مع القوانين، ونعشي في مشاكل. انايا هاد الحاجات هذه عمركم ما راح تشوفوني انني رايح نتكلم فيها. اعطيت لكم ديجا نصائح للناس اللي راهي تقول اللي راهي ما عندهاش لي فري ديماراج كيما نقولوا باش يبدا. قلت لكم وشنو هي النصيحه، انك ما تجيش تقرا في لوتون، اروح تقرا في ليفير لا سيسيون تاع جونفي. جيب معاك الدراهم باش تخلص لا بروميير سيسيون تاعك دو جونفي افريل، ولا درت معهد، دير على الاقل في المعهد تاعك هذاك، سجل فيه، خلص لي فري سكولاريتي تاعك. عندك tu as la possibilité de travailler à temps partiel 20 heures, tu fais tes 20 heures. من بعد à partir de la mi-avril وين تخلص لا سيسيون تاع l'hiver، عندك ومن بعد لا mi-avril ومن بعد عندك mai juin juillet août 4 mois et demi ولا 5 mois وين l'étudiant est autorisé à travailler à plein temps. تما اخدم شحال حبيت ودير العدد الساعات تاعك اللي حبيت، ou essaye de ramasser les frais de scolarité pour la session تاع l'automne. خلص la session تاع l'automne تاعك. mois de décembre la session est terminée. تدفع la demande تاع certificat de sélection تاعك تاع الكيبيك، et en même temps اطلب un permis de travail post diplôme، ونبينا وصلنا عليه وراهي الحاله فرات. ثانيا الناس اللي تقول لي خويا محمد لا لا وانصحني، وكاين اوبر وكاين ولا تخدم كيما نقولوا عندك مش اون تاش فيكس ولا مونطون فورفيتير ودير فيه عدد الساعات اللي حبيت نتايا. نقول لك اخي انت دير واش تحب. انا ننصحك، الناس راهي تسالني وانا نجاوب. انا نقول لك هذا اللي يقول لك نعطيك 20 دولار واخدم فيها دير شحال حبيت الوقت، هما هنايا واش يهمهم والقانون واضح. ويعني ساعات نحاولوا اننا نلقاو ثغره في القانون وبعد تطفر فينا. القانون واضح، القانون يقول لك ما عندكش الحق انك تخدم اكثر من 20 ساعه. ما عندكش الحق انك تخدم اكثر من 20 ساعه. دونك ولا كان في اوبر خدمت يدير لك لو كومول، باسكو الناس تظن بانك ما يقدرش يعرف شحال خدمت في اوبر. مي مالوغوزمون اوبر حتى تخدم حتى تشتغل راك رايح تحط نفسك بريزون ولا ديسپونيبل سور لابليكاسيون تاع اوبر. هو رايح برك يفون تيليشارجي لي دوني نتاع لا فونكسيون هذيك وراح يشوف شحال خدمت. دوك انت حاول انك لا تحب تخدم اوبر، خدم اوبر مي اخدم 20 ساعه تاعك وفقط. هما هنايا راح يحاسبك على عدد الساعات. الطالب هذاك اللي تكلمت لكم عليه الهندي اللي حكموه لانه خدم اكثر من 20 ساعه، بالضبط خدم 24 ساعه، ومالغري كو خداو له ان افوكا وعاونوه، حبوا يعاونوه، ولكن ما الوزاره تاع الهجره ما تسامحتش معاه
رغم انه 4 سوايع هذوك هو سيتي 4 اور دو ترافيك، كان يخدم عند شركه يخدم 20 ساعه، كانت عنده اون ليفريزون دارها في مونريال وراجع من مونريال رايح لتورونتو. ايبا الوقت هذاك اللي قضاه من مونريال لتورونتو تروح وتجي حسبوه له كانه في العمل، كانه راهو خدام. دونك انت في اي حاجه اللي رايح ديرها في الوقت هذاك رايح ديرها بالنسبه للعمل هذاك راح داخله في عدد الساعات تاعك. دونك حذاري من هذه الحاجه. انا نحذر ونعطيك معلومات، المعلومه اللي احنا نعطيها اللي نمدها لك هي معلومه صحيحه، ويمكنك ان تتاكد بنفسك في السيت نتاع ليميغراسيون. ولا غابت لك وحرت كان حتى ما تروح تسقسي حتى واحد، رفد التليفون وعيط لوزاره تاع الهجره. رايحين تقولوا لي باللي كاينين الناس، انا شفت في التعليقات كاين الناس تخلي لي من ندير روحي ما شفتش وما نجاوبش. خويا محمد كاينين الناس اللي خدمت في النوار ونجحت وكلش. راح نقول لك باللي ماشي غير الناس، كاين الاف مئات الالاف تاع الناس اللي تخدم في النوار، مئات الالاف راني نقول لكم. وهاد الحاجه هذه كونت سي توليري، يعني كي الحكومه تغمض عينيها على حاجه ماشي معناه راهي مسموح. تقدر انت في ظهرك هذاك النهار ما كنتش تكون ما تكونش ولا ما تكونش في الوقت المناسب في المكان المناسب يحكموك، تو فيغ لي فري. انا واش نقول لكم؟ نقول لك انت شخص عندك شوف اي واحد يجي هنايا يعطيو له ان فيزا ديتود، يجي هنايا فيزا ديتود تاعو، راك تقدر تقول باللي عندك جميع سبل النجاح وباش دير الاقامه الدائمه تاعك هنايا، ولكن كلش متعلق بالدبلوم تاعك اللي راح تجيبه. دوك انت علاش تحاول انك تفسد كلش باخطاء هكذايا اللي راك ديرهم؟ وزيد حاجه ثانيه انك حتى تخدم بزاف راح ياثر على القرايه تاعك. صدقني انت راك تقرا وتزيد تخدم، تقرا شحال 20 ساعه ربما اللي راح تجوزها في المعهد ولا في لونيفرسيتي فواغ بلوس، تزيد لها 20 ساعه نتاع عمل، راح توليك 40 ساعه، وراح تزيد تجيب 20 ساعه واحده اخرى ولا 15 ساعه واحده اخرى. دونك الانسان يحاول انه يتفاهم بعض الامور. كما قلت لكم انا هذه الحاجات ما نجاوبش عليهم هنايا في الفيديو تاعي، ماشي ما نجاوبش، ما نمدش نصائح على هذه الحاجات. الحاجه الثانيه لان الاخ هذا جزائري في كندا اللي كتب لنا هنايا، خلى لنا تعليق من القناه تاعو الثانيه المفيد، كتب لي إذا مستواك كان متوسط جدا في البداية، والدليل أنك لم تفهم ما كانت تقوله وكنت تطلب التكرار بينما تنتقد جزائري في كندا على اللغة اللي راهو جديد. ما احنا ننتقدوا جزائري في كندا هذا انتقدناه على اللغة راهو جديد هنا مسكين، وبطبيعة الحال ما يتقنش اللغة. وأنا كي جيت كان المستوى تاعي ضعيف، متوسط جدا ولا ضعيف. آه الناس اللي ربما تعرف اللغات وتعرف لي زاكسون وتعرف على بالهم باللي لاكسون كيبيكوا اي ديفيرون على لاكسون فرونسي. انا ما كنتش نتقن لاكسون كيبيكوا. دليل لي فيلم كيبيكوا حتى يجوزوهم على ليترونجي في فرنسا ولا في لا بلجيك ولا في لا سويس في لي بيي فرانكوفون راح يدير لك السوتيتر من تحت. كلمه واحد تجي يقول لك مافلون مالاد، صدقني يا لو كان تكون موليير ما تفهمش، لو كان ما تكونش عايش مع لي كيبيكوا هنا عمرك ما تفهم واش معناه مافلون مالاد. دايوغ انت هذا الميساج هذا راه موجه الجزائري في كندا، ولا كان تعرف واش معناه مافلون مالاد راح نتحي لك. هنايا بنتي يقولوا لها فلون، وليدي مون فلو، ولادي دي فلو. دونك عندهم كلام ما نقولوا سوقي وكلام لي ما راهوش سو ني با دو فرونسي رافيني اللي يتكلموا به ولا دو فرونسي اكاديميك اللي يتكلموا به. عندهم كلمات كي بروبر ليهم. انايا ودايوغ جي بيان سبيسيفي الشخص اللي ما قدرتش اللي ما فهمتش عليه هي لا دام كي تي اسيز في الروجستراريا، كان عندها ان اكسون كي تي فور وكانت تهضر بطريقه انا ما فهمتش عليها. جوزوني من بعد رحت جوزت لي تيست، وما ما نقولش شحال جبت في التيست لانه دوك يبدا يقول لك راك تزوخ علينا وراك هكذا وراك هكذا، سينو نوري لك شحال جبت في التيست تاع اللغه. اللغه الفرنسيه انت كي تجي تقرا هنايا، كي تجي تقرا
في الجامعه وباش دير دي زيتود يونيفرسيتير ولا باش دير دي زيتود سوبيريور من بعد دوزيام سيكل ومن بعد ما حتى تحب تكمل الدكتوراه، صعيب انك تجي ما تفهمش اللغه وتدخل تقرا اللغه سورتو في سيغتان ميتي. لو كان تروح دير دكتوراه باغ اكزومبل اون ماتيماتيك ولا حاجه هكذا نقدر نقول لك دومي مال، مي دائما يقعد لك هذاك لاسبي ريداكسيون، حتى يكون عندك دي بروجي دو ريشيرش، حتى يكون عندك دي زارتيكل ا ريديجي، حتى يكون عندك دي ترافو ا فير. على بالك اللغه مهمه بزاف، الصياغه تاع الكلمه، حتى تكتب. وهنايا الناس يقدروا يكونفيرميو، الناس اللي قراو هنايا في الجامعه في كندا في الكيبيك، في الامتحان تاعك نهار اللي دير الامتحان تكتب الاخطاء اللغويه ينحي لك عليها نقاط. يعني دير خطا املائي لغوي ولا في الاخر لي فوت دورتوغراف يعاقبك عليهم، ينحي لك عليهم نقاط. انا وين كنت في الجامعتين اللي قريت فيهم عندك يكتب لك من التحت نوتيس ويقول لك لي فوت دورتوغراف سون سانكسيوني دو 2 بوين ولا دو 5 بوين ولا على حساب لا ماتيير اللي ديرها. ولا كان عندك ضعف كان في اللغه رايح يبان، حتى يحطوك في دي ترافو دو جروب. اون جينيرال الناس اللي معك في الجروب واحد ما راح يقبل انه يخدم مع شخص اللي ني با كابابل دو فير اون ريداكسيون ولا ما راهوش راح يدير ان بتيت ارتيكل ولا حاجه هكذا. هو ما يحبش، نو فو با سو تابي لو دوبل ترافاي. ما كان حتى واحد يحب يخدم اون دوبل في الجامعه، بزاف لي ترافو بزاف هذه. دونك فقط نعاود نقول المستوى اللغوي اللي كان عندي نا ريان افواغ مع هذه اللي واش كانت تقول لي. هي هاد المراه واش قالت لي، تكلمت لي افيك كيما نقولوا سيتي دو لارغو، ان ارغو كيبيكوا اللي لو كان ما تعيش معاهم هنا عمرك ما تفهموا. كيما انايا عندي مشكل نفهم العربيه مليح ونعرف نكتب العربيه، يجيني واحد مصري يهضر معايا ربما ما نفهموش، ولا يجيني واحد من عمان ولا من الكويت ما نفهمش عليه. مي كي نكتب له يفهمني، كي نقرا له يفهمني، ونفس الشيء. دونك حتى ندير بحث ولا ونكتب بالعربيه ونروح نعطيه لهم راح يعرف يقراه وراح يفهمني ونفس الشيء. ولكن كي يتكلم معايا يقول لي كاش حاجه ما نفهموش، يتكلم لي بالعربيه لكن العربيه تاعو انايا ما نفهمهاش. هذا هو المشكل. دونك حتى تجي جديد في اللغه، هذا المشكل ماشي انك تجي جديد ولا تجي لي زيكزيجونس سون كلير باش يقبلك في اي حاجه، يقبلك في جامعه ولا في معهد ولا لازم يتاكد بانك تتقن اللغه ولا يكون عندك مينيموم اكسبتابل نتاع اللغه، لانك رايح تكون مطالب ربما بلو تحت تخدم في شركه ولا ما تجيش تبعت اون كوميونيكاسيون، تبعت ان ايميل ولا تبعت رساله. على الاقل تعرف تكتب مينيموم، تعرف تكتب رساله، تعرف تكتب ان ايميل ما فيهش اخطاء لغويه، ما فيهش، وتعرف توصل المعلومه وتعرف واش تقول ما يجيش. لان ما على باليش انا تشوف يعني شركه تروح تخدم في شركه ويجيك ان ايميل ولا انا زبون عندك الشركه عند بال ولا وبال تبعت لي كوميونيكاسيون اللي فيها اخطاء املائيه ولا ان ايميل ولا ما غير مقبول تماما. دونك هذا اللي احنا رانا نتحدثوا عليه ونتكلموا عليه. المهم نتمنى انه الجواب تاعي اقنعك، فوالا، وان الكومنتير تاعك هذا اللي خليته راك لقيت ليه جواب. فوالا، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نقول لكم تهلاو في روحتكم. الجزء الثالث نتاع الحكايه هذيك مازال متواصل، دونك استناوه ان شاء الله في الحلقات القادمه راح نحطوه. تحياتي والسلام عليكم.